لو فاكر ان كاميرات المراقبة لوحدها هتمنع السرقة تبقى غلطان. ولو كل همك انك تشوف الحرامي تبقى برضه غلطان. لان الاهم من انك تشوف الحرامي انك تمنع السرقه. زيرو تك حلتها لك. لو انت فيلا او شركه او مصنع وعايز تامن الاسوار بتاعتك يبقى لازم تركب حساسات الاسوار مع نظام كاميرات المراقبه. في زيرو تك احنا عملنا لك الربط ما بين النظامين. يعني مثلا لو حد حاول ينط من على السور، السرينه هتضرب والكاميرا هتاخد سكرين شوت تبعته لك على الميل في لحظتها. بكده منعت السرقه قبل ما تحصل. وكمان لو عندي كاميرا BTZ مربوطه على النظام، الكاميرا هتبدا تتحرك ناحيه السور اللي حصل عليه الاختراق وتعمل زوم ان على الحرامي. بكده اقدر اشوفه بتفاصيل واضحه. وعشان في زيرو تك ندي لك اعلى ثبات للنظام، وفرنا لك حساس السور صناعه كوريه. لمزيد من التفاصيل ابعت رقمك في رساله او كلمنا على 16105 وهنجيك لحد عندك.